أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم तेरहवां पारा 18 रकू से 19 रकू तक 13वां पारा पूरा पढ़ा जाएगा। अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे। इंशाअल्लाह आगे 14वां पारा शुरू हो जाएगा। रब्बना इग़फिर ली वलिवलिदैया वलिल-मुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब वला तहसबन्नल्लाहा गाफ़िलन अम्मा यअमलुज़-ज़ालिमून इन्नमा युअख़्खिरुहुम लियौमिन तशख़्ख़सु फ़ीहिल अबसार मुहतिईना मुक़निई रुऊसिहिम ला यल्तफ़ितु इलैहिम तरहुम वअफ़इदतहुम हाउलाउ वअनज़िरन्नास यौमा यातीहिमुल अज़ाब फयक़ूलु الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب تجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم تزول منه جبال كذا تحسبن الله مخلفا وعليه رسلا إن الله ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات والأرض وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من كثير تغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب علم له بالناس وهل ينذر به يعلم أنما هو إله واحد وعليه يذكر أولو